بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الهادي لأنوارك الجامع لأسرارك الدال عليك الموصل إليك صلاة ينفرج بها كل ضيق وتعسير وننال بها كل خير وتسير وتشفينا من الأوجاع والأسقام وتخلصنا من المخاوف والأوهام وتحفظنا في اليقظة والمنام وتنجينا من نوائب الدهر ومتاعب الأيام وعلى آله هداة الإسلام وأصحابه السادة الأعلام وأزواجه الطاهرات الكرام وأجمعنا عليه يا ربنا في أعلى مقام وارزقنا يا مولانا في جواره حسن الختام اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الهادي لأنوارك الجامع لأسرارك الدال عليك الموصل إليك صلاة ينفرج بها كل ضيق وتعسير وننال بها كل خير وتسير وتشفينا من الأوجاع والأسقام وتخلصنا من المخاوف والأوهام وتحفظنا في اليقظة والمنام وتنجينا من نوائب الدهر ومتاعب الأيام وعلى آله هداة الإسلام وأصحابه السادة الأعلام وأزواجه الطاهرات الكرام وأجمعنا عليه يا ربنا في أعلى مقام وارزقنا يا مولانا في جواره حسن الختام اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الهادي لأنوارك الجامع لأسرارك الدال عليك الموصل إليك صلاة ينفرج بها كل ضيق وتعسير وننال بها كل خير وتسير وتشفينا من الأوجاع والأسقام وتخلصنا من المخاوف والأوهام
وتحفظنا في اليقظة والمنام وتنجينا من نوائب الدهر ومتاعب الأيام وعلى آله هداة الإسلام وأصحابه السادة الأعلام وأزواجه الطاهرات الكرام وأجمعنا عليه يا ربنا في أعلى مقام وارزقنا يا مولانا في جواره حسن الختام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الهادي لأنوارك الجامع لأسرارك الدال عليك الموصل إليك صلاة ينفرج بها كل ضيق وتعسير وننال بها كل خير وتسير وتشفينا من الأوجاع والأسقام وتخلصنا من المخاوف والأوهام وتحفظنا في اليقظة والمنام وتنجينا من نوائب الدهر ومتاعب الأيام وعلى آله هداة الإسلام وأصحابه السادة الأعلام وأزواجه الطاهرات الكرام وأجمعنا عليه يا ربنا في أعلى مقام وارزقنا يا مولانا في جواره حسن الختام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الهادي لأنوارك الجامع لأسرارك الدال عليك الموصل إليك